هيا نتعرف على أشكال كتابة حرفي الألف والباء. ألف في أول الكلمة. ألف أسد. ألف أسد. ألف في وسط الكلمة. ألف نار. ألف نار. ألف في آخر الكلمة. ألف حلوى. ألف حلوى. باء في أول الكلمة. باء بطة. باء بطة. باء في وسط الكلمة. باء خبز. باء خبز. باء في آخر الكلمة. باء كلب. باء كلب.